السلام عليكم. البورديتيلا بيرتصص هي واحدة من أهم البكتيريا اللي موجودة واللي احنا بنتعامل معاها يوميا، بالذات مع الفئة العمرية الأقل من 6 سنين. ولو ركزنا أكتر هيكون ما بين 6 شهور لسنتين، ده أكتر فئة عمرية بيصيبها البورديتيلا بيرتصص وبيكون تأثيرها خطر جدا عليهم. البورديتيلا بيرتصص فيها شوية معلومات جميلة، عايزين كده نفهم المعلومات ديت ونشوف ازاي ممكن ان احنا نجمع البكتيريا ديت على هيئة قصة لذيذة نستفاد منها ان شاء الله. لما نيجي نتكلم على البورديتيلا بيرتصص، اولا خلينا نعرف ازاي البكتيريا ديت بتبدأ تنتقل. هي واحدة من البكتيريا اللي بتصيب الجهاز التنفسي، ولذلك لما بتنتقل عن طريق الدروبلت او عن طريق الرذاذ. يعني ان واحد يكح في وش اللي قدامه او يعطس في وش اللي قدامه، دي طريقة انتقال البكتيريا. لما نيجي نشوف القصة الجميلة اللي موجودة قدامنا ديت واللي هنجمع فيها كل الديتيلز المهمة اللي لازم تطلع بيها في قصة البورديتيلا. اولا احنا القصة اللي قدامنا ديت هنلاقي ان فيها زي غراب كده، الغراب ده حاطط على وشه او حاطط على المنقار بتاعه زي غطا، لانه هو واقف قدام العسكري اللي موجود قدامنا ده وبيكح في وشه، فهو خايف لا ينقله البكتيريا. فعشان كده بنقول ان الغطا اللي موجود على المنقار ده هيفكرك ان البكتيريا بتنتقل عن طريق الدروبلت. الحاجة التانية، احنا بنقول ان البكتيريا ديت علشان تتمكن من ان هي تعمل الديزيز بتمتلك شوية فيريولانس فاكتور او بتمتلك عوامل ضراوة او عوامل خطورة علشان تقدر تعمل بيها الديزيز. لما البكتيريا بتدخل جسمنا بتبدأ تمسك في الإبيثيليوم اللي موجود في الجهاز التنفسي، بالذات اللي موجود في القصبة الهوائية أو التراكية. إزاي البكتيريا بتقدر تمسك؟ قالك عن طريق إن في بيلاي أو أهداب صغيرة موجودة عليها. الأهداب ديت بيسموها فيلامنتس هيم أجلوتينين. فيلامنتس هيم أجلوتينين دي بتساعد البكتيريا إن هي تبدأ تعمل عملية اتاتشمنت. وكلمة فيلامنت يعني خيط، عشان كده هنعلم الحاجة دي عن طريق الخيوط اللي موجودة على الحيطة اللي ملزوقة على الحيطة ديت. الفيلامنت اللي موجودة على الحيطة ديت هتفكرنا بالفيلامنتس هيم اجلوتينين اللي بتمتلكها البكتيريا. كمان البكتيريا بيكون عندها توكسين مهم جدا بتفرزه، بيسموه بيرتصص توكسين. البرتصص توكسين ده جاي من اسم البكتيريا، هي اسمها بورديتيلا بيرتصص. ده بيبدأ يشتغل على الخلايا وبيدخل جوه الخلايا اللي موجودة في الجهاز التنفسي، ويبدأ يحفز انزيم اسمه ادينايليت سايكليز. الادينايليت سايكليز ده بيبدأ يحول الاي تي بي لسايكليك اي ام بي. السايكليك اي ام بي ده بيبدأ نسبته وكميته بتزيد، فبيؤدي الى حدوث فازو دايلاتيشن، فبالتالي بيؤدي الى حدوث اديمة. علشان كده بنقول من اهم الحاجات اللي هيعملها البرتصص توكسين في الجهاز التنفسي وبالذات في الترقية انه هيبدأ يعمل ايديما وميوكس، فيضيق القطر بتاع القصبة الهوائية، فيبدأ يحصل نوع من انواع الاختناق. لو جينا نشوف الصورة اللي موجودة قدامنا ديت، احنا بنقول ان البرتصص توكسين بيبدأ يتسبب في زيادة السايكليك اي ام بي. ولو جينا نقرا الكلمه دي كده هنشبهها بكلمه كامب. كامب يعني مخيمات او التجمعات اللي احنا شايفينها قدامنا دي. فلما حضرتك تشوف الكامبات اللي قدامك دي هتفتكر ان البكتيريا على طول بتزود السايكليك اي ام بي اللي هيتسبب في حدوث اديمه. عشان كده هتلاقي ان في هنا على الحيطه برضو في زي درع، والدرع ده مكتوب عليه حرف الاي وحرف الاف، يعني ان هو بيشتغل كإديمة فاكتور او عامل بيتسبب في حدوث إديمة. لكن البرتصص توكسين بيعمل حاجات تانية، انه بيتسبب في زيادة عدد خلايا الليمفوسايت، ودي حاجة من الحاجات الغريبة شوية. بكتيريا وبيزيد في الحالات ديت عدد الليمفوسايت. الليمفوسايت ديت واحدة من كرات الدم البيضاء، كرات الوايت بلاد سيلز. الوايت بلاد سيلز ديت من ضمنها الليمفوسايت. عشان كده هنبدأ نعلم القصة ديت عن طريق ان احنا نلاقي ان العسكري اللي موجود قدامنا ده ماسك زي كيس او علبة فشار، وعلبة الفشار ديت الفشار لونه ابيض، علامة على الوايت بلاد سيلز. وهنا الفشار طالع بزيادة من العلبة بتاعته، فعلامة على ان الوايت بلاد سيلز بتبدأ تزيد قوي، يعني في الليمفوسايتوزس. البكتيريا كمان بتطلع توكسين مهم جدا اسمه تراكيال توكسين. تراكيال توكسين يعني توكسين هيبدأ يشتغل على التراكية، والتراكيال توكسين ده خطر جدا لانه بيبدأ يدمر الابيثيليوم بتاع التراكية، بالذات السيليا، كمان الاهداب الصغيرة اللي موجودة في التراكية بيبدأ يدمرها.
طب هنعلم القصة دي ازاي؟ لو جيت هنا في الصورة اللي موجودة قدامنا ديت، في نص المزرعة اللي موجودة قدامنا في طريق كبير اهوت عامل بالظبط زي التراكية. التراكية بتبقى كده خلاص، وبتبقى في النص برضو كده في نص ال الصدر. فبالتالي هنعلم الطريق ده بالتراكية، وهتبص تلاقي ان انت عندك تراكتور او جرار موجود هنا، والجرار ده عمال بيبوظ الحواف بتاع الطريق، فيعني كده علامة على انه هو بيبوظ السيليا اللي موجودة في التراكية. يبقى اذا ديت التوكسينز اللي بتطلعها البكتيريا. وما تنساش من ضمن برضه الفيرنس فاكتور ان البكتيريا دي جرام نيجاتيف، فبيبدا يطلع منها ما يسمى بالاندوتوكسين. طيب ايه بقى الديزيز اللي بيعمله البكتيريا دي؟ البكتيريا دي بتعمل ديزيز اسمه ووبنج كف، ووبنج كف، او ما يسمى بالبرتصص، او اللي هو السعال الديكي. الناس بتقول عليه السعال الديكي. السعال الديكي ده من اخطر، زي ما احنا شايفين كده الطفل يعني مش قادر ياخد نفسه. طيب السعال الديكي ده زي ما احنا شايفين اهو ووبنج كف، هتلاقي العسكري هنا ماسك زي زمارة كده، وهي بيطلع منها ووب، يعني ده علامة على الووبنج كف. يبقى اذا ديت الصورة اللي احنا هنبدأ نعلم فيها النقطة دي. طيب الووبنج كف ده بيعدي بمراحل. بالمرحلة الأولانية أو أول أسبوعين تقريبا من الديزيز بيسموها الكتارال ستيج. كتارال ستيج ديت بيبقى العيان بيكح فيها كحة خفيفة، ولكن بيكون في المرحلة دي فيري انفكشوس، يعني بيكون معدي جدا، وبيقعد تقريبا في المرحلة ديت اسبوعين. بيبدأ ينتقل بعد كده للمرحلة اللي بعد كده بيسموها الباروكسيزمال ستيج. بيجي للعيان في المرحلة دي اتاكس او نوبات من الكحة العنيفة جدا. علشان كده هنلاقي ان العسكري هنا يا عيني بيكح كحة شديدة زي ما احنا شايفين في الصورة كده، بيكح كحة عنيفة. ده علامة على الباروكسيزمال ستيج. المرحلة الثالثة بيبدأ العيان يتعافى، لكن فترة التعافي او الكونفاليسنت ستيج بتاخد تقريبا ما يقرب من 3 شهور. 3 شهور يعني ايه؟ يعني تقريبا 100 يوم. 100 يوم على ما يبدأ الشخص ده يبدأ يتعافى تماما من البكتيريا. علشان كده هنلاقي ان هنا العسكري ده بيحتفل ان عدى 100 يوم على الحرب الاخيره اللي هو كان داخل فيها واصيب فيها بالشكل اللي احنا شايفينه قدامها. فكلمه 100 يوم علامه على المرحله الثالثه اللي هي الكونفاليسنت ستيج. جميل. لما نيجي بعد كده نبدأ نتكلم على الدايجنوزس او اللي هو التشخيص بتاع البكتيريا. البكتيريا دي لما بنيجي نبص عليها تحت الميكروسكوب بتكون عبارة عن جرام نيجاتيف، واحنا عارفين ان الجرام نيجاتيف بيبقى لونها بينك او لونها بيبقى احمر شوية كده، فده بنقول دي عبارة عن جرام نيجاتيف كوكو باسيلاي او باسيلاي صغيرة. طيب فين في الصورة حضرتك لما تيجي تشوف كده الستاير اللي موجودة دي لونها بينك، واللون البينك ده هيكون علامة على ان البكتيريا بيكون لونها جرام نيجاتيف. فده دي العلامة بتاعتنا اللي في الصورة. طيب كمان من ضمن الحاجات اللي لازم تعرفها في البكتيريا انها نون موتايل. نون موتايل يعني ايه؟ يعني ما بتتحركش. عشان كده مش هلاقي احسن من ان العسكري متجبس وقاعد اهوت مش هيتحرك. ده علامة على ان البكتيريا ديت بتكون نون موتايل. طيب ازاي بنعالج البكتيريا دي؟ البكتيريا دي بتتعالج عن طريق مجموعة الماكروليد. كرو يعني غراب، صح كده؟ طيب عشان كده هنلاقي ان في غربان موجودة هنا على الشرفة بتاعتنا او على الصورة بتاعتنا بتاعت الشباك ديت. والغراب يعني كرو فهيفكرك ماكروليد. ماكروليد زي الاريثرومايسين. ده على فكرة من الادوية اللي بتستخدم في علاج وكبروفلاكسس كمان اجينست الانفكشن. اخر حاجة عايزين نقول ان البكتيريا دي من خطورتها وصلنا لتطعيم ضد البكتيريا ده. والتطعيم ده عبارة عن ان احنا بناخد الانتيجين بتاعت البكتيريا، مش بناخد الخلية بتاعت البكتيريا ذات نفسها. الانتيجين بتاعت البكتيريا مش الخلية، فعشان كده بيسموه اسيلولار فاكسين، يعني مش حاطين فيه الخلية، مش حاطين فيه خلية البكتيريا. هنعلم القصة ديت عن طريق ان احنا عندنا هنا سرنجة، والسرنجة ديت هتكون علامة على ان احنا بنستخدم فاكسين. وهنا جنبنا هو سيل فون. سيل فون يعني تليفون خلوي ملوش سلك، فعشان كده تفتكر يعني علامة السل. يبقى هو اسيلولر، يبقى ده علامة على ان البكتيريا لها تطعيم بيكون اسيلولر، وبيستخدم بشكل امن جدا في الاطفال الاقل من 6 سنوات. يبقى دي القصة بتاعتنا اللي اتكلمنا فيها وغطينا فيها معظم النقط المهمة جدا في البكتيريا بتاعتنا اللي اسمها بورديتيلا بيرتصص. انا دكتور مصطفى شاكر من سلسلة مايكروزون. نتقابل ان شاء الله في فيديو جديد. سلام عليكم.